وأكبر المستشفيات ببيروت. نسب ولادة للسوريين أكثر من اللبنانيين، 80 سوري مقابل 40 لبناني. أبرز يد عاملة منافسة لليد اللبنانية هي السورية، خصوصا أنها تنتشر على كل الأراضي اللبنانية. تعمل خراب بيوت بلا أكل، تسافر على بلادها تروح الله معها. كلنا سمعنا الخطاب السياسي والإعلامي اللي بيحكي عن خطر العمال الأجانب بلبنان. خلينا نرجع بالسنوات لورا لنشوف شو حقيقة هالادعاءات. بهالفترة الزمنية كان يوصف لبنان بسويسرا الشرق، وكان يعتمد الاقتصاد الحر القائم على الاستهلاك وقطاع الخدمات والتجارة أكثر من القطاعات الإنتاجية، وبالتالي كان سعر السلع لازم يكون مرتفع ليدعم الاقتصاد المحلي، وليطلع ربح أكثر من هالسلع لازم تكون التكلفة الإنتاجية قليلة ويدفع للعمال والموظفين أقل راتب ممكن يندفع. الحركة العملية بلبنان كانت عم بتطالب بحقوقها العمالية الأساسية، وتحديداً زيادة الأجور وتفعيل التغطية الصحية بصندوق الضمان الاجتماعي. أما السلطات اللبنانية فاستثنت العمال والعاملات الأجنبيات من هالحقوق، مما سمح لأصحاب العمل اللبنانيين باستغلال العمال والعاملات الأجانب لجني أرباح أعلى. خلال الحرب وقفوا عدة أصحاب عمل تشغيل عمال وعاملات من فلسطين وسوريا، يلي كان العديد منهم كمان بيشتغلوا بالعمل المنزلي بسبب التخوف من دورهم بالحرب. كان صعب على العمال والعاملات اللبنانيين يتنقلوا ليشتغلوا بغير مناطقهم بسبب الطائفية والحرب. بوقتها كان في أزمة اقتصادية عالمية أثرت بشكل كبير على دول شجعت مواطنيها على الهجرة لخفض نسبة البطالة، منها دول جنوب شرق آسيا، مما دفع أصحاب العمل اللبنانيين لاستقدام عمال من هيدي الدول واستبدال عدد كبير من العمال والعاملات اللبنانيين والسوريين والفلسطينيين. بعد الحرب اعتمدت سياسات إعادة أعمار بيروت على عمال نعطوا أجور زهيدة لخفض تكلفة الأعمار ورفع نسبة الأرباح على المدى الطويل، فتم تشغيل عمال من دول تانية مثل سوريا بسبب اختلاف قيمة العملة بين البلدين. ومع غياب سياسات الحماية الاجتماعية بلبنان بعد الحرب مثل التغطية الصحية الشاملة واعتماد العائلات اللبنانية على مدخولهم الخاص لتغطية تكاليف الرعاية للمسنين والأطفال وغيرهم، بدأ الاعتماد يزيد على العمال والعاملات الأجنبيات بالمنازل. العنصرية هي ملازمة للسياسات الاقتصادية الاستغلالية للعمال. استثناء العمال الأجانب والتحريض ضدهم معناتها أرباح أكبر للمستفيدين من السياسات الاقتصادية الحالية، وهول المستفيدين هن قلة قليلة من الشعب اللبناني، بينما العمال اللبنانيين والموظفين وغيرهم بعدهم عم بيعانوا من هيدي السياسات. لإيمتى رح يبقى خطاب العدائية والعنصرية والاستغلال الممنهج متفشي ضد العمال والعاملات الأجانب؟ محاسبة المسؤولين عن هالسياسات صار ضروري.